راكم تضحكوا. ان شاء الله ما يكونش عندنا هذاك المشكل هذاك يديرها لنا في ال quartier. خاوتنا والله سيري حشموا ما تخدموش. اهو من الجيش، اهو من الجيش العزيز. ابعث لي الورد، ما تبعثليش هذيك الدجاجة يا خو، ما عندي ما ندير بها. راني شاري كيلو بطاطا العزيز، شوية لحم، راك فاهم خو، شوية كدا من امريك. تحبوا تجوا تاكلوا خويا؟ الراشي خويا، واش راك العزيز؟ والله الحمد لله. قدم قدم وشنو قدم؟ ما فهمتش واش خويا، وشنو قدم؟ وشنو قدم العزيز؟ ما فهمتش. خلاص خاوتنا، بدلوا لنا ال sujet كاش بيضة، خلاص جيبوا لنا حاجة جديده. انا اللي جاي ندي من عندكم جديد، راني مربوط بالخدمة ولا ما عنديش الوقت، وليت انا عيان نرقد نلعب. يا الخرا، يا مول الدجاج تاع الخرا، احشم على ارضك يا الخرا. والله sérieux، يا الجواج يا الخراي، احشم على ارضك، ما ناكلش الدجاج انا. هذه قال لي شوية بطاطا العزيز، احشم احشم يا اخو، احشموا خاوتنا. ورا الطبسي ورا تحبوا المداج، حبيتوا تضحكوا عليا، عمركم احنا غلط. يجبدني ربي سبحانه، ما تخافوش، ما كاينش حاجة تجوكني انا لازم نجيبها كل يوم. مقود انت العزيز. Non والله ما كاين حاجة تجيني زعما قاعد نجري موراك يمكن قاعد هكذا اخو. الماكلة دوكا ورقاد حبيبي، والله الماكلة ورقاد يا حبيبي. خويا محمد واش راك العزيز؟ كاش خبز؟ كاين خبز خو مستيك. خويا الالبانيا العزيز واش راك خو؟ موح بلال قديم خويا. هذاك شكون؟ بصح شكون طحالي بعث الدجاجة هذيك يا خو؟ لا sérieux، قول شكون الطحان هذا؟ ما ناكلش la crème العزيز، ما ناكلش، ما ناكلش يا العميق، ما ناكلش la crème خو. البانيا، ايه البانيا، انت الطحانه، انت اللي بعث لي هايدا. معليش. اسمع هذوك شتو ال mission تاع البارح، زوج خيات هذوك. والله يا اختي نقول لك واحد ال message، والله جاب لي ربي تفريوها مادامكم حيين خير. والله ما فهمت عمرك واش حسيت، والله عمرك حسيت هاد المشاكل كاع. لا ما رانيش خايف نهضر، راني خايف يكون كاش انسان خابط زوج خيات هادو، ماشي كشغل خابطهم بيناتهم وكاش واحد داخل فيها والله اعلم. عندي واحد العفايس هكا من داك فؤاد ميرسي، والله يا خو شغل ما نعرفش انا واسمهم، ما عنديش واسمهم. وهذيك دايرة الحجاب وهما في زوج دايرين حجابات، واحدة مع يماها والاخرى وحده. كاينه حاجة anormale. انا نقول لكم ان شاء الله تفريوها وربي يهديكم ان شاء الله. راكم كما يقولوا راكم بنات، راكم خيات، والله ان شاء الله تفريوها. وانتي يا الاخت اللي راكي تحوس على راجل اختك يجي يسكن تم، علاه ما تجيش اختك تسكن تم وانتي كي تزوجي ديك راجلك وتروحي الله يسهل عليك؟ علاه لازم يجي راجل يسكن تم قدامهم؟ علاه؟ هاي انا هذه اللي ما فهمتهاش، علاه لازم يجي انسان هذاك يسكن لهنا؟ حتى توسوس دخلتيهولي على بالك، قلت علاه يتحوس على السيد هذا يجي يسكن هنا. ربي يوفقنا. انا ديك شغل توسوست لها، انت علاش راك حابة راجل اختك يجي لتم باش تشوفيه؟ علاه تشوفي راجل اختك؟ راجل اختك محرم عليك، ماشي خوك، راجل اختك حرام. الله يهديك اختي، الله يهديك. انا هذا واش نقول لك، و parce que حنا رانا جزائريين نعرفوا دوك انايا، دوك كيما يقولوا باينة راجل اختك. كاين عفايس دوك زعما انا خويا مرتو ما قدرتش نشوف، كاين عفايس شغل حرام، راك فاهم؟ شغل من الباب تاع الرجولة قدامنا كاين عفايس ما ينجازوش. دوك ما نقدرش. انا بنت عمي نقعد معاها وحدي، راك فاهم؟ شغل كاين عند العفايس مقودين، ما نقدروش نتفاهموا. حنا رانا كاع دوكا شغل في الجزائر وعلى بالنا واش كاين، راكي فاهمك؟ شغل حبيت نقول لك بك هذا راجل اختك، علاه لازم يجي؟ شكون؟ جيبي اختك لتما وسلام. هادي جيبي اختك تسكن معاك اللي هي اختك. دوك ما على باليش انا الاخرى واش راهي دايره. دوك هذيك اللي كانت ساكته même غلطت، ما على باليش. راني خايف الحكايه هاد الاخت تكون غلطت في هذا الخطيب تاع هاد الاخت وتشركت بيناتهم. هادو العفايس يصراو بزاف يا خو. والله طاح التلج، طاح التلج العزيز. هاد العفايس يصراو بزاف، خلينا منهم. علي بنهضر لك دوك انت، خلينا منهم. واش راك حاب نهضر لك دوك؟ هو ما تحرقتش الفريج العزيز، ما تخافش. خاش انا الفريج لازم نقعد نعسها هكذا، خاش ما نعرفش، ما نعرفش نعطي لها وقت. ديك النهار ما حبيتش نوريها لكم، رميتها خاوتي، ما حبيتش ناكلها قدامكم. تندير هكذا، ما شفتوهاش ديك النهار كيفاش خرجت الفريج خاوتي. يا خب ديروا لها هكذاك ودرتوا لي capture ناكل برك الفريت ما كاش. خويا bonne nuit après، واش بيك اختي؟ bonne nuit après، لا ما فهمتك. حكي لنا على الفيزياء. ما قريتش physique انا العزيز، انا خرجت ال sixième العزيز. اش première année وشنو؟